السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كالعادة الفيديو الذي يهتم بالمحترفين المغاربة، سنتطرق إلى آخر أخبارهم، إلى حصيلة مشاركتهم مع أنديتهم، الصفقات التي تم عقدها في الميركاتو الشتوي، وأيضا المفاوضات من أجل التوصل إلى اتفاق بالانتقال أو مغادرة هذا الفريق. ريزي سبور الذي يلعب له المغربي مروان سعدان تمكن من عقد صفقتين كيحاول من خلالهما الخروج من المنطقة المكهرباء للحفاظ على مكانته ضمن الدوري التركي الممتاز. فتعاقد في بداية الأمر مع المهاجم المغربي عاطف شحشوح القادم من نادي فنرباتشي من أجل تعزيز الجبهة الهجومية وعزز خط دفاعه باللاعب محمد أبرهون قادما من نادي موريا رينزي البرتغالي. اللاعب أبرهون اللي غادي يكمل 30 سنة في شهر ماي القادم، سبق لحمل قميص المغرب التطواني وكذلك المنتخب الأولمبي بأولمبياد لندن 2012. اللاعب محمد أبرهون وقع عقد مع الفريق التركي لمدته موسم ونصف. دائما في الدوري التركي، بعدما قرر نابيل ذرة البقاء في ناديه فينرباتشي بدل الرحيل إلى الدوري البلجيكي أو إلى موناكو الفرنسي، أصبح الآن يعتمد عليه من طرف المدرب الجديد. لعب رسمي في مقابلة ودية ضد نادي أزد الكمار بحضور أسامة الإدريسي، ومنح تمريرة حاسمة. انتهت المقابلة بتفوق فريقه بثلاث أهداف لهدفين. ولعب أيضا رسمي في مسابقة كأس تركيا في مقابلة الذهاب ضد فريق عمران لي سبور من الدرجة الثانية وخسروا ب1-0. دائما في الدوري التركي، حسب صحيفة فاناتيك، فإن نادي فنرباتشي أصبح مهتما بخدمات اللاعب المهاجم يوسف العربي لاعب نادي الدحيل القطري، اللي غادروا كذلك في هذا الشهر نجم المنتخب التونسي يوسف المساكني نحو نادي اوبن البلجيكي. نتمنى أن صفقة انتقال ديال يوسف العربي إلى نادي فنرباتشي أنها تنجح، لأنه دوري تنافسي أفضل من الدوري القطري. اللاعب عبد العزيز برادة غادر فريقه التركي أنطاليا سبور اللي كان وقع معه في الصيف الماضي بعدما عجز عن الانتزاع الرسمية داخل هذا الفريق، فقرر مغادرة هذا الدوري نحو الدرجة الثانية في الدوري الإسباني، وبالضبط إلى نادي خيمناستيك طرخونة المتواجد في منطقة كاتالونيا الإسبانية واللي كيحتل حاليا المرتبة الأخيرة. صراحة مسيرة كروية متعطرة لهذا اللاعب الموهوب الذي كان نجم مقابلة المغرب ضد مصر برسم نصف نهائي إقصائيات الألعاب الأولمبية المؤدية إلى لندن 2012، وكان هو اللي سجل أحد الهدفين ديال المنتخب المغربي ضد الهندوراس في المقابلة الافتتاحية للمنتخب المغربي بأولمبياد لندن 2012. تألق مع نادي خطافي المتواجد في الضاحية المدريدية قبل ما يقرر متابعة مشواره في الدوري الإماراتي ليتراجع مستواه بصفة مهولة في دوري الدرجة الثانية بإسبانيا، ولكن هذه المرة في مقدمة الترتيب بعدما تفوق نادي مالاغا في الجولة الماضية خارج ميدانه على نادي ريال ساراقوستا. تمكن أصدقاء المغربي الحارس المغربي منير محمدي من انتزاع صدارة مؤقتا بفارق نقطتين عن غرناطة الثاني وثلاث نقاط عن الثالث الباسيتي. نقصهم مقابلة فريق الباسيتي غادي يرحل لمواجهة ديبورتيفو لا كورونيا الرابع، يعني مقابلة صعبة لنادي الباسيتي. مالاغا تفوقت في هذه المرة على لوغو بهدفين لهدف واحد، وتألق المحمدي كعادته. الهدف اللي دخل مرمى كان هو الهدف ال17 في مرمى مالاغا من أصل 22 مقابلة في دوري الدرجة الثانية. ننتقل الآن إلى الدرجة الثانية ولكن بالدوري الفرنسي، اللي عرف تألق المهاجم المغربي الودادي السابق أشرف بن شرقي اللي سجل هدفين جميلين في مرمى نانسي. الهدف الأول كان إثر تسديدة قوية في الزاوية المغلقة، والهدف الثاني كان ضربة رأسية رائعة خلت فريق لونس يحقق الفوز بهدفين لهدف واحد ويصعد كذلك للمرتبة الثالثة. أشرف بن شرقي بهذين الهدفين كيقطع مرحلة الصيام التهديفي في الدوري، بينما في مسابقة كأس فرنسا فأشرف بن شرقي سبق ليه يسجل هدف يتيم. هذين الهدفين غادي يكسبوا ثقة كبيرة للاعب أشرف بن شرقي باش يؤدي بقية المشوار ديالو في هذا الموسم بأريحية مع نادي لونس، خاصة أنه فقط معار من نادي الهلال السعودي. الهدف الوحيد لفريق نانسي وسجله اللاعب السابق للمنتخب الأولمبي أمين باسي عن طريق ضربة جزاء.
دائما في نفس الدوري اللاعب حمزة الساخي اللاعب الحالي لنادي أوكسير واللاعب السابق للمنتخب المغربي للفتيان اللي كان شارك معهم في كأس العالم 2013 سينتقل على سبيل الإعارة إلى نادي سوشو بدون أحقية الشراء حتى نهاية الموسم. ننتقل الآن إلى الدوري السعودي، وأخيرا كيتمكن اللاعب مبارك بوصوفة من لعب أول مباراة رسمية مع فريق منذ فسخ عقده مع نادي الجزيرة الإماراتي في أواخر أبريل الماضي. بوصوفة لعب مباراة مع فريقه الجديد الشباب السعودي ضمن كأس الملك السعودي ضد نادي جدة. الدوري الهولندي، وكما أخبرتكم سابقا في الفيديو السابق عن المحترفين المغاربة، وقع مهاجم المنتخب الأولمبي محمد الحنكوري مع نادي الجديد غرونينغن، وتم تقديمه رسميا مع اللاعبين الجدد للصحافة المحلية. محمد الحنكوري عليه أن يستغل فرصة التواجد بفريق المتوسط لاسترجاع التنافسية التي غابت عنه وهو في كرسي احتياط فريقه السابق فاينورد روتردام. تمكن اللاعب أسامة الإدريسي الذي من المنتظر أن يحسم في الأسابيع المقبلة في أمر المنتخب الذي سيدافع عن ألوانه من منح تمريرة حاسمة في مباراة فريقه أزد الكمار ضد نادي أوترخت برسم الدوري الهولندي. أسامة طنان كان أيضا رسمي في هذه المقابلة، وكان في الجانب الآخر أي نادي أوترخت. في دوري الدرجة الثانية بهولندا عاد أسامة السعيدي أخيرا إلى الملاعب بعد الإصابة التي أبعدته عن الميادين لمدة طويلة. أسامة السعيدي هو الآخر كان ضاع المشوار الاحترافي الكروي، فبعد أن كان حديث الشارع العربي بانتقاله إلى نادي ليفربول الإنجليزي، خفت نجمه بعد أن قرر الانتقال إلى الدوري الإماراتي بعد مغادرته لكل من ستوك سيتي وأيضا نادي ليفربول. ننتقل الآن للحديث عن نجم مغربي واعد نتمنى أن يقرر حمل قميص المنتخب المغربي وأن يحسن اختيار مشواره الكروي، والأمر يتعلق باللاعب الشاب نبيل تويزي لاعب منتخب الفتيان المغربي سابقا واللاعب الشباب الإسباني حاليا. اللاعب نبيل تويزي تمكن في مقابلة رديف مانشستر سيتي ضد نوتنغهام فورست من تسجيل هدفين رفع بهما رصيده التهديفي إلى 8 أهداف من 11 مقابلة مع رديف سيتيزن. اللاعب نبيل تويزي سيكمل عامه الثامن عشر في فتح فبراير القادم إن شاء الله. نتمنى التوفيق لهذا اللاعب الموهوب. أسفرت نتائج قرعة كأس ملك إسبانيا كوبا ديل ري عن مواجهة جيرونا بحارسها المغربي ياسين بونو بنادي ريال مدريد برسم مرحلة ربع النهائي. مقابلة الذهاب ستلعب يوم الخميس القادم 24 يناير بملعب سانتياغو برنابيو، ومقابلة العودة أسبوعا بعد ذلك. تجدر الإشارة إلى أن جيرونا حقق المفاجأة في دور الثمن النهائي بإقصائه لنادي أتلتيكو مدريد بعد التعادل ذهابا بهدف لمثله وبثلاث أهداف في كل شبكة في مقابلة العودة بملعب واندا متروبوليتانو بالعاصمة الإسبانية. ريال مدريد تم إقصاؤه لموسمين متتاليين في مرحلة الربع النهائي، في المرة الأولى أمام سيلتا فيغو وفي الثانية أمام ليغانيس بلاعبيها المغربيين نبيل زار ونور الدين أمرابط. إذن كل شيء ممكن في هذه المواجهة المزدوجة. ياسين بونو ونادي جيرونا سيعودان في ظرف 3 أسابيع لمواجهة الريال بالبرنابيو برسم الدوري الإسباني. نتمنى التوفيق لحارسنا العملاق. زهير فضال هو الآخر سيكون مدعوا لخوض هذه المنافسة مع فريقه ريال بيتيس ضد نادي إسبانيول برشلونة. في باقي المواجهات البارسا تواجه نادي إشبيليا في إعادة لنهائي كأس الملك للموسم الماضي، وفالنسيا ستواجه نادي خيطافي. في تطورات ملف أمين حارث مع ناديه شالكو نولفيغ، صرح المدرب دومينيكو تيديسكو أن اللاعب المغربي لن يخوض مقابلة فريقه ضد فولسبورغ يوم أمس الأحد لأنه ليس جاهزا للمشاركة. تجدر الإشارة إلى أن أمين حارث كان قد غاب عن معسكر الفريق الألماني بإسبانيا. للأسف تعرض اللاعب المحترف الشاب الممارس بالدوري السلوفاكي وبالضبط في نادي ترينسن
اللاعب أشرف المهديوي إلى قطع في الرباط الصليبي لينتهي موسمه مبكرا. بالنسبة للإخوان الراغبين في التعرف على هذا اللاعب الشاب فإنهم سيجدون رابط هذا الفيديو في ثاني تعليق على هذا الفيديو إن شاء الله. ونختم هذا الفيديو بخبرين سارين. أولهما أن اللاعب إسماعيل حميدات اللاعب السابق لكل من بريتشا ونادي أيس روما الإيطاليين تمت تبرئته من جميع التهم المنسوبة إليه، والآن أصبح حرا طليقا وبإمكانه العودة لممارسة لعبته المفضلة، أقصد بطبيعة الحال كرة القدم. وحسب موقع كالشو ميركاتو فإن نادي سبال الإيطالي يرغب في خدمات اللاعب المدافع فيصل غيغاس لاعب بيزي الفرنسي في الدرجة الثانية حاليا. نتمنى التوفيق لهذا اللاعب السيء الحظ مع أسود الأطلس. في الأخير أتمنى أن يكون هذا الفيديو قد رقاكم. لا تنسوا الاشتراك في قناة أسامة سبور والضغط على زر إعجاب واقتسام هذا الفيديو مع أصدقائكم، وإلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.